ارجع ارجع من وجهك. شلون الجو بالاسكان حاليا؟ شلون الجو؟ يعني بشرفك القطعة بالاسكان 100 120 على اسخام وجوههم. بالشموخ على اساس. بالاسخام يتبادل عليهم، خلي يجي هذا بال100 خلي سبحه ويشتري هناك بالشارع. فلس ما يشتري يا علي. والله العظيم صدق. ها علاوي ايش بيك؟ شنو الجو؟ ها عطور، هاي عطور المؤتمر الصحي، عطور هاي اصلا ما عطور فرنسي ما موجود. الله اكبر بيناتنا العباس، هذا حل ما يصير الا يسوي لك ثورة، لازم ثورة تروح فيها شهداء. يلا ناخذ الطور الصحي. عليكم السلام. لا تفتح الجام عمي، لا تفتح الجام، لا تفتح الجام، سده. شو تسوي؟ حظنا هذا مو هاي القطعة بالاسكان 150 مليون على اليمن، على اسخام الوجه، على الخيسه. صدق كذي عمي راح نموت بالقران يوم ناكل الاسكان، راح نموت الله شاهد. هذا موت بطيء. عمي محمد هادي المحافظ، شوف لو ما اشوف عباس جابر الخزاعي، عم عليكم العباس وبهذا سووا لنا شارة القضية الطبر الصحي. ابونا صمد، انا صوته راح هاي اخر دقائق بعد. شو حاطط؟